مين معانا؟ أكيد عمو خالد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف؟ والله منورين، قسم بالله لو تفتحوا مطعم ايش حصل لكم من القصة هاي كلها. شايف بالله عليك. احنا هلا حبة حبة، احنا ان شاء الله بعد انا بحاول اقنع الشباب والوليد نفتح لنا هيك مطعم جيلي وفواكه وتقطيع وكذا. والله قدها يعني قدها، ما شاء الله عليكم ما شاء الله عليكم، عن جد عن جد انكم ستات بيوت مرتبين. بعدين انا بستخدم السكينتين في وقت واحد. لا لا ما شاء الله عليك عمر، انت معروف عنك بالطبيخ معروف. كبو طبعا طبعا. كبو حبيبي. انا كبو، كيف اخبارك؟ كيف صحتك؟ على راسي والله على راسي. محمد قدامنا هناك. محمد قطع أنا عم 5 باكل حبات كيوي. كيوي وعم بياكل فيهم، ما استفدنا شيء منه لحد الان. عم بتذوق الكيوي، شو لا كيوي؟ محمد خسراني والله خسراني. لا لا بس انا بحكي لك شيء، بقول لك الفوز، الموز فيه الفوز يا كبو. اي والله اي والله، خاصة اذا مريت، اذا كنت شو اسمه، اذا اكلت الموز من الروشة بيكون عند الروشة بيكون شيء كثير حلو. الله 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 الله. كيفك بابا؟ والله تمام بابا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ منورين ما شاء الله. الحمد لله. بابا الله يرضى عليكم يا رب. يلا بستناكم بكره جايين. ايه ان شاء الله. كيفك عمو خالد؟ لو طبخت. تمام. هلا عيوني، كيفك؟ كيف صحتك؟ الحمد لله. شو منورة اليوم ما شاء الله. كيفك لينو كمان؟ لينو شو اخبارك؟ الحمد لله على السلامة. اعطوها مايك مايك. بدي احكي. لينو الحمد لله على السلامة عمو. الحمد الله يسلمك. الله يرضى عليك، منورة كمان. وسامة النسعه شو اخبارك؟ تسلم عمو. يلا هينا بنخبي لك صحن، ايش بتحب، لون احمر ولا اخضر؟ انا بالله عليك بتعجبني وبتظبطني يعني، خليني صحن. اهلا وسهلا فيك.